سلام انتي نسمع لنا دسمبت أنا تشتغل زي لا يمرخيبهم لله مو مسرتك بتحسب منو خلا فريد أمم كان زلوا جدينا بتحاتم سبعة صفوت أردو خمس جرو جدينا لو منو جونا زا فيديو زي أمسر أهوا نفسي كم جل يجر بفريقين ما تكلم مع الحركين يرو دون أيت مالي زغورو أزارا على سكتي حاجة زلوا زيومن كالوتن أبزبنا يمكن رئينا سناي مكتتعل ኤርትራዊ ኮይኑ ጸኒሕ ማለት እዩ በቲ ነጸርዎቶም መርመርቲ ማለት እዩ ብጣዕሚ እዩ ደሰንበት ምክንያቱ ዝተቆራረፀ እዳዎም ረኺቦም ኣለዉ ብኡ መሰረት ከዓ እታ ሰብ መን ምዃና ፈሊጦም ኣለዉ ካብ ሕጂ ወፂኡ ዝጸንሐ እዛ ሰብ ኤርትራዊት ምዃና ጥራይ ሕጂ ግን ንኽገርመኩም ኣበይ ከም ትቕመጥ መን ከም ትበሃል ስማ ቆልዓ ከም ዝነበራ ኩሉ ፖሊስ ረኺቦ ኣሎ تقولعها أبي كم تنحن كال أحبريتان كقربولكم إيه حتى كنقرأكم إذا سبزيها ندحر السخم تفلتون ندحر لهم معناته بزاق قطامي إذا فيديو تكاتات الوار لهم حضرهم ناب كله سب كباتح كتكلا لهم معناته بوليس دليل زلوا إذا سبزيها بيوت على عليها يلان معناته استقرت يقدروا ترعيم رخيبهم ترتارنا البوليس كسب حجز له بيوت كتلو تخيل يازب الجمجام اللوم إلى ما زلوا تقول جمجام وحدني جن بتناتهم إلى خن كيد لنا سلزي من الباش بتحجي حبرتها تحبركم بتمجلس إن تحبركم خا كزرق حالكم يبزتي سئلتات حبرتها وصيلوا له متان كتري وتبوق ياركم لا أبتخبابئة تقوموا تزنبركم ذا سبزي اللاديات في أديا مني بعل بيتان يرو إرتراو خون خل كل خون خل بزي جدس مالتيو حبرتها ني بوليس نخطوب مالتي حجي بغطها نوق حلفه دقيمة سلام نخلهم أب ملا علمكم كاتل لهم إحواتنا إرتراويان كله بحفش مالتي أب فيسبوك كات جيحلكم ياري بخلوت مع كنازينات وي محبراو ميدياتات مون سمعهم تكون تخليهم تي كساف حجي جل حبرتاكم استقرارت يقداو تراي يزبل حجيجن اتي مول حبرتها درجة لعل 7 خميتي وتيلو كمزي نريء زلنا من الباش أب كلا حجر تقمطو بخلتيو جرالكم الله 5 ورا لهم اتي لينكون قدي فولكم الله تحت مالتي نخدكاتاتلو مخنياتو أبز زلنا بقوانقوا جرمن سلزخنا مالتي بزخنا نفتا قداينتو كم نفولتو أبزي أي 4 ويكا بزناي زعدي أف منفير سيس دبهال أو طبعا هايوي من قدي أكبابينا مالتي باي درجة أنا كل ساعة يكوني كنت استقرارات سيداو رخيبة مالتي بس مسارات كا استقرارات سيداو كا بوليس حزبو بوليس كا نايمن مخان متان كفلت نبتي ممرمر أكلو سيدما بو مسارات كا تحسب إرتراويت مخانا فليت مالتي منيا أي فلوتون يرم كسب زي كربع ساعات مالتي كسب 4-5 ساعات خون مالتي تراي إرتراويت مخانا عقبة حتى 5 نبرات بتي عقبة حتى تطول بتناتا فينجر أبدروك توي بتناتا 10 بحال إرتراويت مخانا فريد مالتي بدحرزي بوليس كم تفوتوا في لابزي جرمن يكون في شاب كله أوروبا عبزهم في لابزهم تعادوا بوليس بتعمي حيال مدلع منك هيلو أب كمزي مخناتو دحراي بنم تزبلت ويتصبخناتو مزيو منيخا بزي قدس بتعمي عتب مكتالين بقبرو هم سلازخونا خا عتب مدلاي جيروم كساب حجي رخيبا موزلو كم بقولكم بزن رياض لنا مالتي دفال فيت إما ميستوريوزا بتعمي دقرم ناتو تقراري تمسرخوبو تزخف رخيبا موزلو خا بدحريو تبدحري إزمتة تواصل ويت بدحري إزمتة قداي ناتو اتي يداو رخيبا مو كمزي تريوز اللوخ مالتي اب سئلي مالتي اتي هند gehören eine 32-jährige Frau aus Eritrea. Nun gibt es neue tragische Details. Die Frau ist Mutter eines 3 Monate alten Säuglings. حسوه إذا سبزيها قال 3 عمد كوينا زنيحة من مخالطة فليت أمالو مالتي كالعي زطبب قلعة ودي 3 ورحي تانيحوا مالتي اتي ترخيب زلو قلعة مالتي und diese Ritzel مالتي das Baby tauchte nun ganz allein in Hessen auf ausgerechnet vor einem Kloster die قلعة نخجر ماكم كابتي نساء استرخبوا كابتي يداوا استرخبوا تلو ديكوناسي ab
حسن أبزوبا حسن أبعل فرانكفورت كباب مالتي أو حدا كمزي قدام بتخسيان مثل أفدق ترخيب صنيح مالتي دعمي الحزن مني تجباري سلمتاي إذا وقرص سمعي خاطاتو كمزي بتعمي دحزناك بتعمي تحزناك مني يراودي ولا خالدي بعل بيتا بزي قدس تولاتي أبو ويتي نزقو دايت فتسمه سلمنتاي تحنت أنا حتى نغلسي سلمنتاي كباسو غلنيم دي فانا ليو سكنا حنيت محلا نغلس اللحان دي فراو دي أبقى ترينت حند جهرن تقرارت دوا وانا مالتي زي ميت هيلفة فن عين فينجر أبدركن إدنتفي كم زي دقلت كل مالتي بتي ناي أتابعتها وي بتني 10 أمر خيبهم من مخانا مالتي زغف زي نخ أم ليبن إست أنكلا بيوتا الله دي عيلان أيتنتصرنا له كم تي أقدم تحبركم مالتي تي دقت سلا حبريتا إذا سبزيا زوال 3 كلتنا عمت إيرثرو يتعدى مش ودي 3 ورحي بيبي ولا عام مالتي أب حدا ناي أزيل زناي سدتنياتات عقبات تحتلو أبون إيدا هيبان يرا بز مسارات حجي كل كاتات اللخا أبون تقمت أبون كباب دلها بفلاي أبون أبتناي سدتنياتات كباب دلهم من مخانا فليكم عليهم ذا سبيا برقت من مخانا فليكم عليهم نخدر موكم مالتي فلاي أو دلهم مالتي معناته بوليس ناي حاجن ذا سبيا أبتي بون إيدا خمد هابت ود 3 ورحي قلعة 5 نبرة حبير الله مالتي كمزي نرى زلنا مالتي نقدر ماكم تي دوا بخمي أبتي أو طبعا متي وي بخمي قريصهم أو دربيهم كسب حجي زي ترخبة قداي دلهم معناته تي يدوا استقرصة كمزي زري زلنا مالتي أبناي زيجن كبابي أمرخيمهم زيجن أبزي دورتموند مالتي دقر متوسخي تي تقررت داو بخمي من قدي أبزي كبابي ناي أفهموا فيرت وي أي 4-5 هايوي زي أو طبعا ناب كبابي زيجن بخمي معو قدي فهم خيدهم مني لا أبتحيوا ساب حجونا أي تنتصر له منالو تتصبقتي تا بدحري أزمتت يا حبريتها قن تقول عام أبو وحس بوتا حزم والله مالتي أب كمزي معقوب مالتي تي زغط على تزقرم كعام تي قول عام أب كبابي كمزي زولكم أب حسن كبابي رخيبهم مالتي كابتا زن إداوا وي كابتا فوندا أورت نايزا سر مالتي إتي إداوا تقراري تلصن حلس ناي حدا ساعات من قدي رخيبهم مالو بماكينة مالتي إتي قول عز ترخبلو تا بيبي مالتي قول عز رخبها نخقر ماكم حدا أب كمزي بتخسيان كوينس كمزي قدام تو زنبر يرخيبهم هناتو أب تأفدقة أب ناي كمزي كنا فاقن معقوب ناي قول عز قفها بيلو ما قدي فهم أصلا زخدو مالتي نخقر ماكم مالتي جي قرب كنت أرات أن نخلي نابزي تي أو قدي فوز خيط سبسي منيو حبش هذا يخون ويس صعدا له يخون صعدا أي مثلاً مغنيات كمين دحرينا صعدا بقط تايو نابزوم يوجن أب ويتسلات من إسياد ذهب أبنا هنا حمرت ساقون تهلو زخون الجبن دحرفت يوم نتقلعه أبت أفدق قديفهم بتخسن أفدق قديفهم يوم بخونه كمزي نريء زلنا مالتي تي قلعة بتي قدامي ترخيبو أبتي أفدق 5 تريوز الله مالتي قال ما كن كا أبتا قلعة سرخ بلا أبتا محقوفيت ورقة صنيحو تي قدام بتخسن رخوبة مالتي تا نتا ورقة أبتا صنحته أبتا ناي معقوفيت مالتي ريوا كلتا ورقة صحف يرخيبو أبتي كلتا ورقة صحف كا أبتا حنتي كمزي تريوز لهم أفدم einen der Name des Geburtsdatums des Babys تي والعل تولد له عامة مهرات مالتي مع عسكر تولد مالتي أبتحنتي ورقة كعا سم لا يتهدى مالتي قدي فهم كيدا مالتي بتعميد حزن بتعمي أبي كنا تاتينا بتينا دلنا كمزي سميعي فلتني فلان أبانا حبرة سبنا كمزي سميعي فلتني مجمرة جزء إذا أو قريتو بيبي زقال عاق قدي فو سمعنا فلتنا إذا أو قريتو أب أوتوبان أب هايوي سميعي فلتني أنا تغلالها ما الباش سميعي فلت تخوين سميعي بلنا أنا سميعي تغلالها فلتني كم سلزو خونها بز مسرات كبوليس انتهي بالله حجي اتي حبريتها ملو عوچونا له مخنياتو ملو حبريتاون كم زرخو بيم زحبر ابتي دحساسنا زي خم زري زلو من الباش ابزي قصايل خقربلكم كفتني مخنياتو كوصوام بوليس انتهي بالله نايتي أبو من مخانو كم دلينا نرخبوينا بلو مغناش بتقول عام درخبو مني تبو ساب حجيتي أبو أي قلتنا له من مخانو إتا
أدخل بهوت الله ده يلان نعم تقدسهم زل حج تقندي إتا عد بهوت الله ده يلان مخترك مغنياتو تقول سعيد ترايس لازر خو ملالباش كلتا نجار يدل أبزناي بوليس هجي ملالباش قال تقرارات أكلاتهم قديفهم كون خديم كم سلازو قدر بوليس بجاهم فلاي دفلت سبن حرالي بتخبابي كمون هزبي كم زين حرام علتي حبرة السبعة دفلتو سبن حرالي بز قطر تلفون حبرنا يبلالو تلفون أبتحتي كدي فولكم علىكم دون أي تمالي زغورو أزارا أستخفيتي حاجر زلو كلت بودي غاردي حيز زلو كلت غاردي حيز زلو مالتيو توددرتي ولهم بزعات إثيوبيان تأكيبهم غيا زغور زلو نايقل تشالنجيو غيا مالتيو أو دما تحويس له عجيت قند أزارا بخوين زلو العلزي غيا لعلتي قال تأدناي زحزهم كلت بودي غاردي حيزو كوي بودي غاردي حيزو خن كاسقس زرأيو سبات وا إثيوبيا خندي زلوا زهاجرنا خندي سبات زلواس تيك توكر حاجة زلت كم زجرو حيزوق قعد أما أخذ بس انتهي معاتي بمبال أجندة أم كفيتهم حجرهم السدما لومي ملسي هيبلو زي لومي ذهبوا ملسي نوح زبلوا غيره حتى بلا كرداكم أنت دا أخوي نقول كاب أمنا بيزي مخان أبزخونون سبات سل ببزحي زرقبو خمد لا يكون قصقص سل زي كل نفسي كم زي تعبابي حد الناس زخوني بقى زخوني إن شاء الله خمزي كي وقله كومتات بعين خم زي كناسي بقى بيزي سل زخون متان تمكدك اللي له سرعات متان نقص أفف وزح حد ما نعم سنة تسأل سل زبروس بنات ناس أخوين مثلا كنقصقص فلز دلي بعد الشاء ويد ما نغر كم زخالص بنغمس له زجوبرو نجار كم زي كونه يو زارب زلوا مالتيو تقرأ لا زحلفها من أختكن بقاتهم كوني لكم آبر تدلي ناتي حما نجار تدليس أي ساق علىكم ني أي كتعوتون يكم درجات التحاسبات بريس أكم يزلوا أفتناتكم أجندة تحتي كورد أي كلني يزبل زلوا ده حركة حكي يريوا بقى محلافي مزخر وقولهم مسيم كسال دليس لذي بعد ما بدعهم كانوا مستعللوا تعليلوا داولوا مجد الصور تترفس 3-4 بودي جارد كمان أنت جبرة أجم زلوا أي كونن مالتي أبزو قد يزلكم حساب زلكم رئيتها هابو تي ودر صباح قدامي كودا على 20 ساعه تنبقى صاناي فرنج مالتيو بنت بدماز بزح زمر زلو اسيو سلازي ادنايسي زبلص تيك توكر نايزا عمت زي اتبايلو مكينا مشلامو زترفو اي مسلنني بروق معتي اي سالنا غاز يعني نشكاو هاجر جرمن يقني لي نبتا خليت فيديو نحلف بس ما أنبول منفس قدس تعاني تشكانة زلوا جزينا بتحناتهم سوات صفوت أردو 5 جيرو تشكنيو لو منو جونا زا فيديو زي أمسر أخوة نفسي كم قلي جير نبونا تبلوكم علىكم بجاكم نزا فيديو زي زير أخوة ما كي تريوا نزا فيديو زي أزير أيوا متان خيريوا نزا فيديو زي الله يكبروا كم ودما ريبوست كبروا أخم لايك نحر جيركم أنا بكل سبسلة خي هو أي من نيلكم ني أنا زر أخوة نخطريوا أي من نيلكم ني منياتو اتوم نزا فيديو زي أزرعنا يا معرخ ندي حما تسمع الناس لنفلت سب نسب دو 5 جيرو تشكونا لي اتوم سبات مش سب 5 جير كا ايدو خط قرص مخ اب مسار انسسا كتحرد ويكا دم نختوت خماسي نفسخا خم غلي زغبركا بونت اذن ريو زلنا ودي ازي چكان فطراتي سب نخمسل سب تلابيسو نريو لنا د امبر بتعم سب ايكونن ازي چكان فطراتي بقى باندا دابليو كابز تمهارو باندا زخونكم سبات كمز غيرنا اينا ايدكم نقرصكم اندابليو بمسار غيرو فيديو اندعودحو مسار غيروم ايدو قريصمو بتعمي زحزنكا ود عدوم ود زيغوم حومي ولا ود عدوم ود زيغوم ايخون كخبرات هوات نسب فطور كند زبدل يبدل كم زجركا مسار جركا إيديو قرط بقى باندا أخانسخا إذا كم ذا عينت باندا زخونكم نهزبوكم حليفكم التهبو كم زجرنا إنا إيدكم نقرطكم ندابليو من البات كلمة لخيكون من النتو قلمليو كزارة بايدلني أنا خبراتي وان بتعمل جنيس كحكا بقى كم قلي زجبركا زجابير أملاح عنزو يفوصلو نزحونا حمامو يفوصلو قصلو خلبي يكبروا بحكي بتعمي زحزنا كان بحكي نتسأل أي كم زي من نيلوني بايزوي بتعم حزينة زا فيديو زي أمسر أخوة
በጃኹም በወላዲትኩም ነዛ ቪዲዮ እዚኣ ከይትሪእዋ ነዛ ንሪኣ ዘለና ቪዲዮ ከይትሪእዋ እቶም ዘይረኣይዋ መታን ክሪእዋ ግን ነዛ ቪዲዮ እዚኣ ላይ ይግበርዋ ሰባት ንኹናቱም ሰባት ንኹን በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ኣዴና ቅድስት ድንግል ማርያም ወትሮ ኣብ ዙርያና ትኹን ባዕላ ተሓልወና ካብ ከምዚ ዓይነት ጭካነ እግዚአብሔር አምላክ ይሰውረና በሐቂ በስመ አብ كبيدي حما فغري سيقول عادي زقبر قبري قدم الهند ونورق ويبلون حطو صوت عيفلم كابود ننقلين ربي شني بين قرامنا بليل بين ريس أفيت لوقين فلات زي بالليل نلبي زمرمر حلمنا حدك سكيدك وسكو حدر نبتا خليت فيديو نحلف خذكو إلى آخر فيديو كبوست لا قرص خصي لكالي رأخوا بدحريت كاميرا القرص لهم مسيلومس أو نأجر مكيناس مكلاكات والترجع المكينة نيرانا أتا نا أجزعيلهم يتوعني واح تاتفتير إلى أنا لسه من أباتنا متكرت أو قليلهمني واي وتأفاخ زاخل المك حلال نورخم حرنيا ما أسرع تفق هلولو منم مرد تايا ولم تشانس بقى خوري عم طاهم فايل غزايلهمني هو بيلمس ريري بيلمسينهم يتاله يقرصكو قليلهم اره نصو ነው የራሴ ነው انا لكيدانا مرت مسكري كاوسي مستفلخوم يزخل قسل له صحق بينه يساوسل له زمحرኛ غزسي همزيلنا مسوات خفيلنا انا نقرص لكم لنا دقع بيت سدحنا حدر واي شعغز فرحي لقينا نبتا خليت فيديو نحلف ቻይና አብካለ ሌቨል እንደመጽሐም ደለው አብዝ ጊዜ አብዝ ሐለፈ 9% ህዝብና ቻይና በሙሉ ገዛ ከም ዘውንን ገሊጾም ነይሮም ማለት እዩ which means ለሊ 1.3 ቢሊዮን ህዝብ ደለው ሀገር 9% ካብ ህዝባ ኩሉ ገዛን እናቱ መንበር ገዛ ከም ዘውንን ተራይ ነይር ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ወጽ ደሎ ሓደ ዜናታት ካብ ቻይና ድማ ከምዚ ተዕዘበው ደለኹም ዝኾነ ይኹን ኢንፍሉዌንሰር ኣብታ ሀገር ብዛዕባ ናይ ሓደ ሞያዊ ትምህርቲ ክምህር ወይ ብዛዕባ ናይ ሓደ ሞያዊ አርእስቲ ከፊቱ ክዛረብ ተዳ ኮይኑ ናይ ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ክህልዎ ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ እዚ ማለት ድማ ኢንፍሉዌንሰር ኮይኑ ሓደ ሰብ ብዛዕባ ኤዱኬሽን ይኹን ፋይናንስ ይኹን ሜዲሲን ይኹን ካልእ ዝተፈላለዩ አርእስትታት ብዛዕባ ሞያ ዘልዮ ወይ ትምህርቲ ዘልዮ ነገራት ክዛረብ ተዳ ኮይኑ ናይ ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ዘለዎ ሰብ ክኸውን ከም ዘለዎ ግዴታ ዝብል ሕግታት የተኣታተውሎ እዚ ከመይ ትሪእዎ ጽቡቕ ዶ ሕማቕ ኢልኩም ተሓስቡ ኣብናትና ሕብረተሰብ ከምዚ ዓይነት ነገራት ዝተኣታቶ ጽቡቕ ዶ ሕማቕ ኢልኩም ተሓስቡ نبتا خليت فيديو نحلف زموزني وسواي تريوم لنخم تفلالي نادينا فقريه قادو خوينو قلل لقورة صديق حويوم نادك عبيتي ام تسيلولو وسمعنا انا ملس حرق زي بقى لا يبلكم يغني اللي ديت الكوين هذا يغني اللي بابل تقرأ نا تقرأ يغني اللي ليتول يا يلوم بتعبوزح مسوات الغفول يومنا ستيدك عبيتي حدا ادراشهم بوش تصحف لي اوي هم لقنيو كاوله لي تحجزوا دو مالت فقريات تخين غاتو خيرهم انا كغانيكم غيريا كتا كغانيكم غيريا يتحجزوا مولاد زيوم مالت كنرسعهم سلالينا بوزح مسوات الغفله ابقدلي او طبب او كل مسوات الغفله سو كنحجزوا سلالنا شير كوبي لينك ريبوست لا غورهم استشير بدم غيرهم كوبي لينك 50 غزي غيرهم يتحجزوا دول استو كومنت لهم زعن تول صحفوا مو بدم غيرهم انت غور لكن باكال غدينا كاوم سخم كتا كغانيو ميو انا على ما اكونت غير كتا مسو عليهم كغاني كوات ميدكن طعم سل الحزنوني شير لا غيرنا كلنا كوبي لينك لا غير نزي بحنت قال غلصوت تباهلو انتي لكم مغلصهم منيركم زبز تعزبوا لهم فيديو نا ጌታቸው ረዳ ምስ አልጀዚራ ዝገበረ ቃለ መሕተት ኣብዚ ትማል ማዓት ዝተዘርግሐ ክኸውን ከሎ አክቹዋሊ ንብዙሓት ሰባት ተዘራሪቡ ይርከባሉ ጌታቸው ረዳ ድማ ካብቲ ሰብ ዝመልኦ አዳራሽ ብሕፍረት ይወጽ ተራዩ ማንያቱ ሓንቲ ሕቶ ይሓቲት ወዝ ጋዜጠኛ እዚ ናይ አልጀዚራ ማለት እዩ ኣብ ግዜ ኩናት ዝነበረሉ ግዜ አብይ አሕመድ ዓሊ ጀኖሳይድ ፈጺሙ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ክትብል ተዛሪብካ ነርካ
እዚ ነገር እዚ ፈጺሞ ወዲ ኣይፈጽሙን ክብል ኣብ ዝሓተተሉ ግዜ እዛ ነገር እዚኣ ንኽምልስ ድማ ወይ ፈጢሩ ኣይፈጠረን ወይ ነይሩ ኣይነበረን ንዝብል ሕቶታት ንኽምልስ ድማ ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ካልእ ሕቶታት ሒዙ መፂ ማለት እዩ ሰው ኣብቲ ኩናት ዝነበረሉ ግዜ ከም ዝፍለጥ ኢንተርቪው ኣብ ዝገበረሉ ግዜ ኣብይ ኣሕመድ ነቲ ነገራት ከም ዝፈጽሞ ብብዙሕ ተዛሪቡ ነይሩ ማለት እዩ ጌታቸው ረዳ en ሎማ ኣብ ዝሓተተሉ ግዜ ወይ ፈጺሙ ኣብቲ ግዜ እቲ ክብል ድማ ኣይከኣለን ማለት እዩ ካልኦት ምትእትታው ናይ ካልኦት ሰባት ነይርዎ en ብዙሕ ካልእ ሕቶታትን መሊሱ ማለት እዩ አልጀዚራ ግን ጌታቸው ረዳ ኣዋሪዶም ይምስል ደሞ ማለት እዩ ነዚ እንታይ ልኩም ክትገልጽዎ ትኽእሉ You said Abiy Ahmed, and I'm quoting you, perfected genocide into an art form. Do you stand by those genocide accusations or have you walked them back now that you work with him? Whatever the superlatives there, I know all kinds of crimes were committed in Tigray. Did Abiy Ahmed carry out a genocide? I will tell you this as a lawyer, I cannot say who. دقم بصدر فتح نهطي اسمع عن ندوت بريح دمتي قرني أقوت بحال تعرض ياخذ ممليسات لما ظل وعرو صقي كعساي ميداليا ورقي تعويتا له معرب صعيده صنا 4 كيلومتر شفنا وددر طرقيا جونيور دقانسيو شامبيون بشكليت افريقيا 15 تقداميت بشكليتنيا صقي كعساي قداميتي خوينا بمززام اثيوبيا ميداليا ورقي تعويتا صقي كعساي بودر ولق ساعات ورقي ابودر طرقيا بتمثالي ورقي بمركاب زناد وصيتا مزغيبايا نبتا خليت فيديو نحلف فتصيمنا افريج كنتهم زيبلنا مغبطات زم تريوم دلهم بملؤم زيوم زم حجي توسخ زنغركم بليز بجاهم افريج كينئتهم سلمنتاي زم كلهم ابزي تريوم دلهم صعدا شغورتي زتقلوبن فابريكا قيح شغورتي كلهم زم تريوم دلهم بليز افريج كينئتهم زم نريوم زلنا ببرتع زحري بكتيريا ام دفريو طعمومي زغير ببهري زم مغبطات زيوم ابرتع زحلي نامنتي ام دغيرو نا بكتيريان نا مسبابن يم دغيرو وشتم يسبب مو كير انا مسنبلعو بحكمنا كحود ديك الحمام كنطر نخل مالتي كساموت زبص حمام كنحمم نخلينا سلازي زيوم ابرتع طلي افريج كنطوم يبلنان اندحر افريج داتيم طعمهم يغير يسببو بكتيريا اوشتم زغبريم كل جزية تقالبون نحد أخونكم أب سوبر ماركت أبي بوتا يقومتهم ريخمو مالهم أفريج أيتوهم نيم أب دحان دخونه تمبريتشرم تحليو دقمتو مبزحتهم فولتهم اتهم دين فولتوغين بليز أب نورمال بوتا نقومتو Thank you نزمت صحابرتان مكتال جرين شو فولو شير كوبلينج نبتا خليت فيديو نحلف بفولي جن متكل زبال عركي نيرو أنا كم سبي كنهدم كلنا طري لمصورات كوبا يا ودقاش كندي رينا مزينا كندي حلفنا سابيخ تحلفنا اسكرن بجخا قلبلني انا خا معبلك مصانا خيل قال خيل دحن بلنا عقلي لي حجيو يحزو حجي كتبقاس كلخا نورمال ولا حان تقم يقولون ابزي دوز حكاكو ግን እቲ ማዕበል ይድመለሰካ እቲ ማዕበል ምስ ተመለሰኻ ይውሕጠካ ማለት እዩ ቁርብ ትብግስ ምሰበልና ማዕበል ወይጥና ከም ገለይለ ወፂና በሓንሳ ከይድ ምስበልናውን كيدو معبل كم زدابل حاطر يعني را بدحري نتي معبل بدبنا اغاطام كا خلت سبات نيرم حجكوا سمن كورس عدله نسوم كا بو تواليوم اغاطام تي معبل صفعم سلازنبرو ناباي مص كنا يكردوم يلو مالتي ثلاثه سبات كينو والله انا رابعي ثلاثه يوم نحاجه حزن كل سب زفلت حدا نغير الله حقلا ما زي كل سب تحيلك ايفنو كان ولا حنت نقبر يقالنا بحنساب نتحل بحنساب نوت بحنساب نتحل بحنساب نوت بحنساب نتحل بحنساب نوت قال سبات بزي ينقو هلو انا جن ولا حد زري نغير عين خمل كم وطري يا حجي منالبات انا سبت موت كله بهوتي يفلتني قلبي ولا انا كمان دامك كله سيفلت اني ريموت يزلو نخيدنا زلنا مخنياتو جويت ما يستي يزلو خمسو حجي ذكرني تداخيمون فنون تداخيمون فنيوني نايب حق ستايل تفكايو بعيني كموت مالت ثلاث يوم عفرا خوتو خموتوريهم انا خاب وامو خموتي ميتي مالتي قليله وديغه خير داكانيو املخ لخاتيلكا كم قليلتي معبل جنويتو وطانمو كم زي لحساسف تبلكوس اغري رغيسه عمريت مالتي حجي بافنጫይን بافين ما يوتي ግን انا يرداني مزلو تاي يغبرالو تاي كميل انا وطي يلو خنا بحق لي قليله
ክወፅእ ሽዑይ ማይ ካብ ኣፍንጫይ ብዙሕ ምስ ወፃኹ ብኣፈይ ምስ ወፃኹ ሓንሳብ ፀሓይ ንፋስ ሃሪሙኒ ተረጋጊዐ ከምዚ ዓይነታት ቪድዮ ትደልዩ ሰብስክራይብ ሼር ላይክ እናገበርኩም ኣብ ዝቐፅል ቪድዮና ንገናኝ